اللون البنفسجي والأزرق والأخضر والأبيض. الفرشاة العريضة، لاحظوا الطلاء ولاحظوا درجة اللون كدائما، وشوفوا المساحة اللي غادي ندير فيها طلاء السماء. يعني دائما كتاخد المساحة ديال لون السماء نصف أو الربع. لاحظوا المساحة ولاحظوا درجة اللون، وحاولوا تلاحظوا أحبابي حتى الطريقة ديال الطلاء وكيفية طلاء بسلاسة. كنجر الفرشاة أفقيا، لون تيركواز، ضفت على نفس اللون الأخضر عطاني هاد الدرجة. غنديرو على مستوى خط الأفق تحت دائما، يبقى التدرج اللوني في السماء جميل. الآن ضفت على اللون الأبيض، عطاني الدرجة ديال الأزرق خافتة، وغنديرها على الجانب الأيسر من الطلاء باش تبقى هنا إضاءة. ثم نأطر الجبل الكبير. لاحظوا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحية مجددة إلى كل متابعي أحبتي الكرام، مع الفن دائما ومع الإبداع في درس جديد وحلقة جديدة. اليوم إن شاء الله الطريقة الاحترافية لرسم الجبال في المناظر الطبيعية بأسهل تقنية. فقبل ما نبدأ، اللي باقي ما اشتركش يشترك في القناة، شدوا معايا الرحال وصبروا معايا وتابعوا معايا. خليط من الأبيض والبنفسجي والأصفر والأحمر. لاحظوا كيفاش غندمج اللون، ولاحظوا الفرشاة، ولاحظوا درجة اللون. غنبدأ في طلاء لون السحب. لون السحب يعني بألوان ساخنة. لاحظوا الطريقة ديال الطلاء، كنحاول ما أمكن نبعتر اللون وندير كتل هنا وهناك. بطبيعة الحال كنحدد يعني الشكل ديال السحب. من بعد غادي نبدأ ندمج ونوسع في النطاق ديال السحب. لاحظوا الطريقة ديال جر الفرشاة بعشوائية، ثم نجيب فرشاة مبللة وندمج الجوانب ديال السحب باش ندخلها في اللون الأزرق اللي في الخلفية. الآن اللون بنفسجي. لاحظوا اللون البنفسجي مع الأبيض، كنوزعو كذلك كسحب صغيرة ما بين السحب الأخرى، وكندمجها مع اللون اللي شبيه بالبرتقالي كيف ما شفتوا الخليط ديالو 4 ألوان. ثم نكمل ما تبقى من الإدماج، يعني الجوانب ديال كل مساحة ديال السحاب كندخلها في السماء. الآن بنفس اللون مع الأزرق والبنفسجي. لاحظوا الدرجة، وغندير الظل ديال السحب. لاحظوا بنفس الطريقة اللي خدمت السحب غادي نحاول نظلل الجوانب ديال كل سحابة. لاحظوا كندير يعني الظل أو الترميد من التحت أحيانا ومن الفوق أحيانا على حساب انعكاس الضوء في السماء. ثم ندمج كذلك مرة أخرى اللون في اللون. لون الظل كندمجه مع لون الإضاءة. لاحظوا باش يعطي مساحة ويبان مدموج، وتاخد السحب شكل بعد ثلاثي. لاحظوا نعاود الإدماج، نكرر الإدماج حتى يذوب اللون في اللون كدائما. ولاحظوا الفرشاة وطريقة العمل، يعني التكرار. الآن غنضيف اللون الأصفر على نفس الطبقة الأولى والأبيض، وكنديرها كإضاءة من الفوق. من الفوق كل جانب فيه الإضاءة كنحاول ما أمكن ندير يعني لمسات خفيفة للون باش يعطيني إضاءة في كل كتلة ديال السحاب. لاحظوا وندمج بالأصبع. الإدماج بالأصبع أحيانا كيكون خفيف باش نعطي للون واحد انسجام، وندخل اللون في اللون بلمسة أو 2. نعاود نزيد نكرر اللون باش يعطي إضاءة من الجانب. لاحظوا ونضيف عليه اللون الأبيض كذلك باش يعطي إضاءة أكثر. ولاحظوا الجرات يعني متجهة نحو الفوق.
كتعطيني واحد لسعة ضوئية في السحب جميلة رائعة، وبالتالي كتبدا تكون السحب. ثم ندير تأطير فين يعني اللون الجبل بوحدو والتلال تحت بوحدها، اللون الأسود والأحمر وشيء من البنفسجي، وغلبت هنا اللون الأسود، يعني اللون الأسود درتو قوي، ضفت على اللون الأسود الأحمر والبنفسجي عطاني هاد الدرجة. لاحظوا الدرجة كأنها أسود، ولكن راه فيها 3 ألوان، الأسود والبنفسجي والأحمر. درت طلاء للجبال الكبيرة، ثم اللون الأخضر والأسود غنديرو لتحت مباشرة في التلال. لاحظوا العملية سهلة، يعني توزيع اللون سهل جدا في هذا المنظر. يكفي أنكم تعرفوا درجة اللون فقط. لاحظوا كندير المساحة تحت كلها باللون الأسود والأخضر، وتكون مروج وتكون كذلك حصى ورمال كيف ما غتلاحظوا من بعد إن شاء الله. نعاود نجيب اللون الأسود والأحمر والبنفسجي ونديرو على الجانب ديال الجبال باش يعطي يعني انعكاس ظلي تحت. لاحظوا الآن اللون البني واللون الأحمر مع الأصفر والبنفسجي. غنحاول ندير أولا واحد المساحة ديال الأتربة والرمال اللي غتكون في التلال بلون ظل الأول. ولاحظوا حتى درت الفراش ديال اللون الأخضر عاد باش درت اللون. علاش؟ لأن هاد المساحة ديال هاد الرمال خاصها تكون بارزة وبينة، لذلك درتها الفوق. لاحظوا كيفاش كنوزع اللون، وبني بني بنكهة الأحمر والبرتقالي. بطبيعة الحال هذا الفراش الأول، الجزء الأول. الآن غنضيف اللون الأحمر والأصفر. لاحظوا كيفاش غندرج اللون باش نبدا ندير في إضاءة. لاحظوا الدرجة الثانية غنديرها فوق طبقة، أضعها دائما فوق اللون لكي تعطي يعني إضاءة أو تدرج لوني شيئا فشيئا. لاحظوا ضربات الفرشاة العريضة، كيف أجر الفرشاة بشكل سلس وخفيف. لاحظوا بضربات خفيفة جدا وغير متكررة. الآن غنضيف اللون الأحمر والأصفر مرة أخرى من نفس عائلة اللون تحت. غنبدا ندير في لي موتيف ديال الجبل وتحديدات الجبل كما ترون وكما تشاهدون أحبابي بالفرشاة العريضة اللي خدمت بها نفس يعني الضربات لتحت. ولاحظوا يعني كيفية عمل الفرشاة بسلاسة وبجرات خفيفة أحبابي وكدائما. وغتلاحظوا كيفاش كيتكون الموتيف بمثل هذه الضربات السلسة الخفيفة وبفرشاة عريضة دائما اللي كتعطيني أولا المساحة ثم كتحدد لي حتى الموتيف. والموتيف هو التشكيلات ديال الجبال. لاحظوا تحديدات الجبال اللي كتكون في الجبال الشاهقة مثل الخرائط من الأحجار والحصى، يعني تحديدات تكون لي شكل ديال الجبال جميلة ورائعة. ولاحظوا اللون ترابي، واللون الطبقة ديالو تنقسم إلى عدة طبقات على حسب نوع ديال الأتربة في المنظر الطبيعي. لاحظوا لتحت ولاحظوا الفوق، يعني نفس العائلة ديال الألوان إلا أن الطبقة تختلف من لون إلى لون. ولكن دائما سألعب في هذا الفيديو على الانعكاس والتمازج اللوني كيف ما غتلاحظوا من بعد، يعني كيبان لون من باتق من لون، وبالتالي تكون يعني العائلة في اللوحة ديال الألوان متماسكة ومنسجمة.
وهذا بطبيعة الحال كيجي من انعكاس الضوء اللي كاين في السماء. لاحظوا السحب واللون ديال السحب، وبالتالي حتى النوع ديال الأتربة اللي كاينه في الجبال ستعطي انعكاس يعطينا هذا اللون. الآن اللون البرتقالي دائما على نفس الطبقة ضفت اللون الأحمر والأصفر، أعطاني هذا اللون البرتقالي القوي. ودائما كنحاول نحدد الألوان اللي تكون متناسبة، كنضيف الأبيض والأصفر أو الأسود والأحمر وهكذا حتى نفتح اللون أو نقويه نحو الفوق أو تحت. لاحظوا الدرجة الآن ديال اللون. الآن غنضيف على البرتقالي اللي درته الأصفر والأبيض بقوة، وغنضيف الأبيض يعني بكمية كبيرة حتى يعطيني هذه الدرجة ديال اللون. ونبدا ندير في الموتيف من الفوق، الإضاءة والتشكيلات ديال الجبل من الفوق. لاحظوا كيفاش كنجر الفرشاة بسلاسة وبسهولة حتى تعطيني تحديدات وتبان الأشكال ديال لي موتيف في الجبل والانعراجات. لاحظوا الفرشاة المسطحة الجميلة، لاحظوا الضربات واللمسات الخفيفة والجرات اللي كندير. أحبابي حاولوا ما أمكن تنتبهوا لهذه الضربات، مهمة جدا لأنها مرحلية في الرسم ولها تأثير في إنشاء الواقعية والانضباط في التحديدات كيف ما كتشوفوا أحبابي، دائما بجرات سلسة. ونحاول ما أمكن دائما نباعد الخطوط وتكون الضربات لها وقع، ماشي مجرد خطوط فقط، يعني تكون الموتيف واضح والضربة ديال الفرشاة تعطي أكلها. الآن غنضيف اللون الأصفر على نفس الطبقة برتقالي الآن بنكهة الأصفر، وغنديرو لتحت ونحافظ على اللون البني اللي كاين لتحت وندخل ليه اللون البرتقالي بنكهة الأصفر. ولاحظوا الألوان كيف تنسجم شيئا فشيئا. ودائما أحبابي مساحة اللون ديال الظل اللي هو أسود وبنفسجي وأحمر راه كيبان. الآن غنضيف على الطبقة الأولى اللون الأسود ونقويها ونبدأ نعمق في اللون ونضيف لون أسود حتى يبان واحد العمق في الجبال. لاحظوا وخطوط وعروق كتبين الجبل يعني على الحقيقة ديالو شيئا فشيئا. لاحظوا الضربات بفرشاة الأنجولو، غنبدا نعرق في اللون وندير عروق. ثم الآن اللون الأبيض مرة أخرى بطبيعة الحال ضفت عليه اللون الأصفر والأحمر، أعطاني هذه الطبقة، ولكن كنقوي اللون الأبيض. وبالجراطوار الآلة الجميلة السكين الجميل اللي كيعطيني الضربات ديال لي موتيف وكيحدد لي الفينيسيو ديال الضربات ديالي، كنجر جرات جميلة. لاحظوا الطريقة ديال الجرات وتهيئ الموتيف، وبنفس الطريقة بنفس السلاسة ونفس السهولة في جر الفرشاة بدون ما نضغط على الجراطوار ديالي. لاحظوا دائما من الفوق كنعطي واحد المساحة من الفوق فقط باش تبان الإضاءة ويبان الموتيف عنده تأثير على الألوان الأخرى. كنبدل الآن الفرشاة وبنفس اللون كنحاول على الضربات الأولى ديال الجراطوار كندير عروق باش تكون الضربات متكاملة وتعطي موتيف غيكون ليا يعني خليط من ضربات الجراطوار وضربات الفرشاة، بالتالي كتخرج الواقعية وكيبان الجبل محدد بكل دقة كما ترون أحبابي وبكل سهولة. نحاول نضيف ما تبقى من الضربات الفوق ونقوي اللون الأبيض اللي غيعطيني الضوء الجميل والإضاءة على الجبل بكل قوة.
لاحظوا بنفس الفرشاة دائما العروق الخفيفة الجميلة كنحددها بشكل رائع، ثم نزيد لسعة ضوئية في السحب. لاحظوا بنفس اللون حتى تكامل لي الإضاءة في السحب. لاحظوا هذا اللون الإضافة ديالو. الآن اللون الأخضر، لاحظوا درجة اللون الأخضر منبثقة من نفس اللون اللي تحت اللي كتشوفوا فيه، ضفت عليها الأصفر وشيء خفيف من الأخضر، يعني تانت أو مركز لوني، عطاني الدرجة. غنحاول الآن ندير أشجار وحشائش كتبان من بعيد. لاحظوا الفرشاة اللي كتعطيني الموتيف، ولاحظوا تكتلات ديال الأشجار. نحاول ما أمكن نوزع بطريقة منطقية، يعني هنا وهناك، ما نكتلش اللون في منطقة واحدة فقط، ونخلي واحد الجزء دائما ديال الظل كما ترون. لاحظوا كنغير حتى الشكل ديال الحشائش والأشجار باش يكون تنوع في المنظر الطبيعي بكل قوة، وتبان الأشجار متنوعة في المنظر، بالتالي تبان الرؤية جميلة في المنظر. الآن غنضيف على اللون الأصفر والأبيض. لاحظوا الدرجة ديال اللون، ثم ندير إضاءة من الفوق ونوزع الإضاءة بالشكل اللي يكون معقلا دائما كما قلت. لاحظوا الدرجة ديال اللون وطريقة الضربات أحبابي بكل سهولة وسلاسة. لون آخر أخضر غنضيف عليه اللون الأزرق والأسود خفيف، غيعطيني طبقة هنا، ثم ندير عروق ديال تلال وأشجار بعيدة. لاحظوا وشوفوا الفرشاة أحبابي، دائما كنقول لكم لكل ضربة فرشاة من نوع. هذه فرشاة أخرى غتعطيني الموتيف ديال العروق ديال الأشجار والغابات اللي كتبان على هاد التلال اللي تحت الجبل مباشرة. لاحظوا ضربات يعني في شكل عروق، كنحاول دائما نديرها ملتوية، ونحاول نبدل يعني النوع ديال الضربات، وحتى الشكل ديال العروق نبدلها باش ما تكونش في اتجاه واحد ويكون تنوع هنا. ولاحظوا حتى درجة اللون راني بدلت أحبابي، درجة ديال اللون متغيرة مع الألوان الخضراء لتحت. لاحظوا التوزيع، وكنكتفي دائما بضربات قليلة لأريكم أحبابي يعني المفيد والمختصر، وما نكترش عليكم الضربات والتقنيات لكي تتعلموا دائما أحبابي. لاحظوا الضربات، ثم من جديد اللون البرتقالي البني غنديروا فوق الأتربة والحصى والرمال اللي كاينه في التلال ديال الجبل. لاحظوا درجة اللون أحبابي، أحمر وبرتقالي وأصفر وبني، يعني كنمزج الألوان حتى تعطيني الطبقة، ونديرها بفرشاة عريضة وبجرات. لاحظوا درت دابا 3 طبقات كيف ما شفتوا أحبابي، وممكن نضيف طبقة أخرى اللي غتكون مثلا تناسب ألوان السحب، ولكن أكتفي فقط. ممكن ندير ألوان يعني جد مضيئة فيها الأبيض والأصفر ونديرها كلا ساعات تما وتعطيني إضاءة، ولكن أكتفي فقط بهذه الضربات لكي لا أثقل كاهلكم كما قلت سابقا. وبهكذا نكون انتهيت من المنظر. أحبابي في الله، بالنسبة للتفاصيل أكتفي بالقليل المفيد لكي لا أرهقكم. كنتمنى من الله تكونوا استفدتم من الحلقة. ما تنساوش دائما الاشتراك في القناة والضغط على زر لايك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.